وانت تهضر 100 100 100 100، خلاص قال لي ما لا عرض عليه 10000، 100 دينار، 10000. هذا شجعوه ال 10000 هذا علاه هكذا علاه. قولوا انا نعطيك 12005. اعطيني تشوف. با سيد الدقيقة نروح نهضر مع السيد المحضر دوك يدير قرار تثبيت باللي استلمت 12500. ايوا روح روح. حاضر استاذ. استاذ هاوليك رسم لك، ثبت لي الله يرضى عليك، هام ليك 12500. ماشي هو البونكي. 12500. اسمح لي نجيك من هنا. ها دقيقة اخويا ناكدها. 12500 100. لا لا اسمح لي استاذ، 125 دينار من فضلك. صحيت صحتك. ديتهم. اعطيهم الوليه. لمن؟ البونكي. صار عليك انا يا انسان وصل امانات، سبحان الله العظيم. خليه خليه. تدي نبوره ما نديش 10000. نعم تدي نبوره ما نديش 10000. هذه هي الهضرة. هذه العلبة كانت تاعك، خرجت بها انت مع الاول. Donc en fin de compte تايا في العلبة تاعك كي خرجت كان عندك يا 50000 يا نبوله، صح؟ هذه تاعك هذيك تاعك، تسمى يا 50000 يا نبوله. OK. والبنك عرض عليك 40 مليون واربع مرات les changes، وانت في اربع مرات خديت deux fois برك change، صح، وزوج الاخرين ما حبيتش. هو قاعد يبكي لك دوك هذا واش نقول لك، c'est normal يعطيك 10000 parce que ما حبيتش تسمع الكلام، logique. تفضلي الاخت صابرينا، est-ce que يدي معاه 50000 ولا يدي معاه نبوله؟ هاي عندك يدي معاه نبوله، نبوله خويا. هايل والله هايل، هايل. صحيح صاحبي، صحيح صاحبي.